بسم الله والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى عليه أفضل الصلاة والتسليم. سلام البنات، مرحبا بكم معايا في هاد la vidéo جديدة اللي نتمنى انها تنال اعجابكم، ونتمنى وقت ما تلحقكم la vidéo تاعي تاع نهار اليوم تكونوا كامل بصحة جيدة يا رب. اليوم راح نشارك معكم روتين تاع نهار الجمعة تاع نهار اليوم. كيما راكم تشوفوا فيه شوية تنظيمات، شوية متنوع، فيه شوية مشتريات نتاع الخضر. هنا كنت نظمت البلاكار، وتانيك راني رايحة نشارك معكم وصفه اللي كنت درتها لنهار اليوم. كيما نعرفوا حنايا انه بالجمعة دائما نحبوا نديروا حاجة تكون تقليدية، سواء طعام سواء رشته سواء تليتلي سواء شخشوخه، ça dépend كل واحد وكيفه. هنايا الحاجة الاولى اللي بديت بها الصباح بعد ما كنت شربت هذاك الفنجان تاع لاتاي، الحاجة الاولى اللي بديت بها هي كنت نظمت هاد les éléments ولا هاد البلاكار نتاع les ravitaillements، وين حاطه هادوما البايط نتاع ال ravitaillement تاعي. انا هكا منظمتهم، و bien sûr كل واحد وكيفه. هنا حبيت نشارككم برك بالك تدو افكار. كاين اللي بزاف تصيبو تلفت لهم كيفاش ينظموا les éléments تاعهم ولا فاش يحطوا علب. انا ننصحكم بهاد العلب، يعني les prix تاعهم بزاف هايلة، normalement 10,000 الباطه، وتانيك بزاف ينظموا، كاين الكبيرة الصغيرة، كاين تاع سباغيتي، يعني راهم ما شاء الله كاينين متواجدين في الاسواق بالاحجام وبالالوان تانيك. voilà البنات، قلت لكم انا هادو يعني عندي شحال ملي شريتهم، كانوا غير كيما خرجوا تمتم كنت شريتهم. انا كي شريتهم هذاك الوقت normalement كانوا 10,000، دوك شحال راهم يديروا ربي عالم. هنايا بعد ما كنت عمرتهم كامل هذوك العلب، بعد ما كان كيفرغوا لي نغسلهم، باطا اللي تفرغ نروح نغسلها، اللي تفرغ نروح نغسلها، باش كي نشري نقضي القضيان تاعي ونعمرهم نصيبهم نقيين. voilà هنايا بعد ما كنت عمرتهم، هنايا صراحة كنت وصيت الزوج هو اللي كان جاب واش كان خاصني، وكنت نحيتهم غسلتهم قلت لكم، وكنت مسحت قبل باش عاود حطيت هذوك العلب. هنا كيما شفتوا شوفوا انا كيفاش منظمة، بما انه ما يرفدوش هما بزاف هذوك les éléments، mais بصح هكداك ولا غير صايبتهم، يعني رافدين لي شوية. قلت لكم كنت منظمتهم، درت ال ravitaillement درتها كامل في بلاصة واحدة. وهنايا تاني كان جاب لي شوية هكذا تاع الخضر، يعني احنا الخضرة راكم عارفين ما عندناش مشتريات شهرية ولا اسبوعية تاع الخضرة، parce que الخضرة ça dépend. وقلت لكم انا الزوج يروح كل يوم لل marché، وش يلقى هكذا كي يروح يدور هكذا وش يلقى عفسه راهو رايح يجيب ليه. هنايا صاب الخرشف الحار كما كنتم تشوفوا، الطوماطيش، القرنون، الخيار، و bien sûr الشلاضه، الكرافس تانيك، الحشيش والمعدنوس. هنا يعني هو كي يروح يقضي ماشي ما عنديش هكا خضرة معينة ولا تسمى لي تخلص لي نقول له عليها يجيبها لي، كي يروح واش يصب تانيك معاها يجيب، ما يجيبليش غير واش نوصيه. من بعد هنا بعد ما كنت فرزت كامل هذوك القضيان اللي كان جابوا لي كيما شفتوا معايا، هنا جست ندير الفطور. بالنسبة للفطور هنا راني حندير تليتلي. قلت لكم حنايا الجمعة كامل نحبوا نديروا حاجة traditionnelle بالجمعة. انا نهار اليوم حبيت ندير لهم تليتلي مرقه بيضاء، بما انه انا ولادي يحبوا تليتلي سواء مرقه بيضاء ولا مرقه حمراء. وهنا حنشارك معكم الوصفة بما انه ما شاركتهاش معكم من قبل، تليتلي بالمرقه بيضاء. هنا واش نحتاجو؟ نحكمو الطنجره نتاعنا، درت فيها حبه ونص تاع البصل يكونوا شوية كبار، قطعتهم مربعات رقاق، درت les morceaux نتاع الدجاج كيما شفتوا على حسب افراد العائلة تاعكم، وتاني كنت درت الملح والزيت وخطيتهم وخليتهم حتى وين يتقلاو معايا. هنايا خلو البصل تاعكم يتقلى مليح مع هذاك الدجاج، والبصل خلوه قريب يتكرمل. هنا بعد ما كنت قليتهم درت الملح، عفوا درت الفلفل الكحل ودرت الزنجبيل، درت تاني كراس الحانوت. وهنا لقيت عندي les épices نتاع الدجاج، هنا لقيت عندي اي épices تاع الدجاج تحبوا ديروه. زيدوا قليو شوية مع شوية نتاع زعتره، انا كانت عندي زعتره هكذاك محتته، وانتم الا كانت عندكم ديروا، الا ما كانش متواجدة ماشي مشكل. نقليوهم مليح، ما تخلوش هذوك les épices تاعكم حتى وين يتحرقوا. نمرقوا بالماء يكون سخون ونخلوها تغلي. هنايا تانيك ما تنساوش العود نتاع القرفه، ردوا بالكم البنات ديروا قرفه poudre، parce que هنا ما ديروش قرفه بودر راح تطلق لكم مرارة في المرقه تاعكم. ومن جهة واحدة اخرى هنايا البنات استسمح منكم، كانت راحت l'électricité، يعني الله غالب كانت شوية ظلمه، كنا على الشمع هنا مع الصباح. بما انه انايا داري ما عنديش بزاف تواقي فيها، شتو طاقة وحده، c'est pour ça راهي رايحة تكون مظلامه يعني مغمومه شوية. voilà هنايا كنت هذاك السليتلي ديروا الكمية تاع السليتلي على حسب افراد العائلة bien sûr. نقليوها كيف نحمصوها عفوا في مغرفه كبيرة نتاع la margarine، يعني مغرفه تكون لاباس بها. وهنا كنا بعد ما كانت قليته مليح قريب يعني ال doré، قريب رايح la couleur تاعو في ال doré ولا في البني. هذاك الدجاج كنا بعد ما كان طاب كنت نحيته وصفيته، وهنايا حطيت هذاك السليسلي كيما راكم تشوفوا اللي كنت قليته في المارغرين ولا في الزبده. وهنا ردوا بالكم، راكم شفتوا كي تكونوا تحطوه كيفاش راهو رايح يطلع، تسمى حطوه بشويه، ما تحطوش كامل ضربه واحده. ومن بعد زيدوا هنايا كمية تانيك تاع الحميصه وخليوه حتى وين يطيب ويتجمر وينشف كامل. هذاك الدجاج كيما شفتوا اللي كنت قلت لكم نحيته حطيته de côté. هنايا كنت درت راس تاع الحار، راهو رايح يكون اختياري باش يطلق لكم البنه، هذا ما كان. وهنايا دوك شوفوا البنات كيفاش يجي، يعني يجي بزاف هايل. هنا بعد ما كنت طفيته وخلوه شوية بعد ما طفيوه باش تقدموه، parce que راهو رايح يشرب. هنايا شوفوا هذاك الدجاج كنت نحيته اللي كنت صفيته، كنت قليته في الزيت normal كيما تقليو البطاطا. حطوا هذاك les morceaux تاع الدجاج وقليوهم. كنت تاني غليت البيض، يعني تسليت لينا عارفين باللي يحب البيض مغلي، يعني كل ما نديرهم لازم يكون البيض مغلي. وكيما راكم تشوفوا مع هذاك الراس تاع الحار، و bien sûr البنه ما عندي ما نقول لكم، يجي يعني ما يجيكمش هذاك معجن ولا يجيكم زعما نقولوا حنايا هذاك اللي يجي ناشف، au contraire يجيكم بزاف هايل. نتوما هذيك المرقه اللي ديروها صبتوا انه السليسلي تاعكم مازال ما طابش، زيدوا له شوية ماء وخليه حتى وين يطيب. بعد ما يطيب خلوه شوية قسم يزيد يشرب، ومن بعد باش تقدموه. ها voilà، كي تقدموه شوفوا لي النتيجة كيفاه يجي بزاف هايل بزاف يشهي. ان شاء الله نكون شهيتكم في الجنة يا البنات. يعني حنايا هكذا كل ما تكون الجمعة نحب ندير حاجات traditionnelles لولادي. قلت لكم بما انه انا ولادي يحبوا هاد الصوالح يعني ندير لهم. هنايا نقول لكم لحقنا la fin تاع الوصفة تاعنا تاع نهار اليوم. اذا عجبتكم نقول لكم ما تنساونيش ب j'aime و commentaire و bien sûr partage. تهلاو في روحتكم، تهلاو في صحتكم، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. سلام.